كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ دايرين مع الصحة؟ ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. البنات بعد ما درنا العجين ديال الصابلي، دابا غنديروا ان شاء الله شكيلات ديال الصابلي بنفس العجين. بعد ما درت العجينة ديالي بردت ليا في الثلاجة كما كتشوفوا، طلقتها بين جوج بلاستيكات. غادي نخدم بهاد les motifs هادو، عندي هاد المراشم، عندي هذا، انا نوريكم المراشم اللي غندير كاملين. عندي هذا غنخدم غير بال ovale ديالو، ما غنديرش ليه الورده. البنات ها هو العجينة ديالي بعد ما طاب ليا الصابلي كما كتشوفوا، هذا هو الشكل ديالو بعد ما طاب. انا درتو هنايا في ال film alimentaire، هذا هو الشكل ديالو بعد ما طاب ليا. وجدت الصابلي ديالي كامل، العجينة ديال الصابلي وجدتها هذا الشكل الثالث، وشكيلات اخرين حتى هما وجدتهم. كندز دابا كنصاوب les motifs ديال الشكلاط. انا درت هنا الشكلاط الكحل كيذوب باش غادي نعمر هذا الشكل هذا. هذا الشكل هذا غندير ليه motif ديال القهوة، حبات ديال القهوة. انا كندوب الشكلاط هنايا، غندير معاه شوية ديال نيسكافي، قهوة سريعة الذوبان. وخديت هنايا شوية اللي غنلصق به، غندير معاه النكهة ديال القهوة. هذا الشيء اللي غنلصق به صابلي مع ال motif ديال الشكلاط، غندير ليه النكهة ديال القهوة مع الشكلاط. كما كتعرفوا الا زدنا النكهة ديال القهوة للشكلاط ما كيبقاش سائل، كيولي معلك. bon هنايا غنزيد شوية ديال القهوة سريعة الذوبان باش تعطيني ديك النسمه ديال القهوة الصابلي ديالي. ندوبوها مزيان ونعمر les motifs وندير في الثلاجة. انا هنايا الشكلاط الابيض صوبت ليه هنايا هذا ال motif هذا اللي كيجي على هذا الشكل هذا، غنديرو في هذا الصابلي. ودرت هذا اللي غنديرو حتى هو في الشكلاط في صابلي داير. ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما غادي نوجد les motifs ديال الشكلاط كاملين، غنتلاقاو ان شاء الله باش نزينو الصابلي ديالنا. هذا هنا عندي داب، طريقه عادية وكلاسيكيه اللي كنديروها جميع. كنعمرو الدوائر ديال الشكلاط ونديروهم في الثلاجة حتى يبردوا مزيان، ونوليو نحيدوهم ونستمروا على هذه الطريقة حتى كنكملوا les motifs اللي عندنا كاملين. نوليو نتلاقاو ان شاء الله. البنات بعد ما كملت les motifs ديال الشكلاط كما كتشوفوا، درت هنا la sauce caramel اللي راني محضراه معكم، غنخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. وعندي هنايا درت شكلاط كحل، شكلاط اسود اللي صوبت به هاد les motifs هادو، شكلاط عادي ذوبته، درت معاه الروح ديال القهوة باش يدير لنا ال rappel ديال ال motif اللي عندنا ديال القهوة. درت فيه النكهة ديال القهوة باش هو تجمع ليا هكا وغيعطيني باش نلصق به صابلي. هنا درت الجليكوز مع جوج معالق ديال الجليكوز مع معلقه ديال ال nappage والروح ديال الحامض، وخليت هنايا النار عليهم شاعله باش نخدم بهم. صافي غنبدا دابا نلصق les motifs ديالي. هنايا راني لصقت هادو، كنديروا الروح ديالنا ديال الحامض مع النكهة مع الجليكوز وال nappage، نحطوا واحد الكمية الوسط اللي غتبقى شاده لينا باينة على هذا الشكل هذا. يمكننا نديروا pistache او لا اي واحد، اي نكهة كتفضلوها يمكن لكم ديروها. المهم باش كيجينا صابلي مبدل في الشكل وفي المذاق. كنديروا ديال الحامض، ديال ال pistache، ديال القهوة، نوعو. هذا هو الشكل ديالو. انا غنستمر حتى نكمل هاد الكمية اللي عندي. دابا غندير معكم هذا اللي غادي نلصقو بالكراميل، sauce caramel اللي قلت لكم غنخلي لكم في صندوق الوصف، راني درتو مع العسل. بهذه الطريقة هذه كنحطو شوية الوسط وكنحطو ال motif ديالنا ديال الشكلاط ونديرو حبيبات. انا غندير لكم ندير واحد الحبيبات ديال الشكلاط. عندي هاد الحبيبات ديال الشكلاط، هاد les petits bonbons صغار كنزين بهم. يمكن لنا نديرو غير هاد الدوائر. كيجيو على هاد الشكل هكا. يمكننا نديرو فنيدات عقيقات، يمكننا نديرو هاد العقيق هذا، يمكننا نديرو هاد العقيق. هادو هما الشكيلات اللي غندير. غنعاود معكم وحده. كيكون هاد la sauce caramel كيكون جامد عاقد لينا مزيان، كيف كنديرو في حمام مائي باش كنخدم به هو وهاد هاد الشوكولاط هذا. الا ما درتوش في حمام مائي ما كيتخدمش ليا مزيان، كيكون عاقد. هاد الفنيدات فيهم الوان كنوعو. هذا غندير ليه تنصاوب ليه nougatine، غندير ليه nougatine مع خطوط ديال الشكلاط ونكملو. هذا تا هو غنصاوبو معكم. نكمل هاد الشكيلات هادو اللي راني بديت معكم، غنكمل هاد الشكيلات نستمر هكا حتى نكملهم ونوليو نتلاقاو. انتم هنا البنات بعد ما صوبت الصابليات الاخرين، درت هنايا غنصوب هذا اللي قلت لكم غندير فيه ال nougatine من الفوق. درت هنايا 50 غرام ديال الزبدة، 50 غرام ديال الزبدة مع 50 غرام ديال سنيده. عندي هنايا هذه، عندي هنايا 100 غرام مخلطه ما بين كركاع، لوز effilé ولوز concassé اللي حمرتها هنايا في المقله، وغنديرو 50 غرام ديال الجليكوز. غنضيف هنايا 50 غرام ديال الجليكوز، تقريبا واحد المعلقة تكون عامرة. غنتسنى عليهم حتى يذوبوا، عاد غنضيف عليهم هاد الخليط هذا ديال الفواكه الجافه. نبدا نعمر في les sablés ديالي، ومن بعد غندير لهم خطوط ديال الشوكولاط من الفوق، شوكولاط كحل ولا ابيض، ندير ليه خطوط من الفوق. كنديروا الزبدة من نوع جيد البنات، على حساب باش كتجي فيه واحد البنه زوينة، ما نديروش ديال البو. صافي غنضيف عليه هاد الخليط ونبقى نحرك فيه حتى كيشرب مزيان وكيبدا يتعلك. انا هنا هاد الشيء راه حمرتهم باش ما تبقاش فيهم الرطوبة. كنعتذر منكم حيت مشى ليا واحد الفيديو من الفيديوهات اللي سجلت، الفيديو اللي فيه كيفاش كندير ال nougatine فوق مع الصابلي ديالو والخطوط ديال الشوكولاط فوق منه، وكذلك الفيديو ديال الصابلي اللي بالشوكولاط الابيض مع اللوز concassé. كنعتذر منكم، ولكن ان شاء الله في فيديو لاحق من بعد ان شاء الله في شي فيديو ديال الصابلي غنحاول نحط لكم هاد الشكيلات، وكنعتذر مجددا. البنات هادو هما الشكيلات ديال صابلي كما كتشوفوا. هادو الشكيلات البنات اللي درنا، كنتمنى ان شاء الله. يعجبوكم. كما كنقول لكم ديما مرحبا بكم في قناة ام سعد، ديروا like، بارطاجيو مع الحباب ديالكم، وبالصحه والراحة. ما تنساونيش بتعليقاتكم الزوينين.